سلنا التلفون دسم وصرنا بعده وتوكلنا على الله، العشاء والغداء وهكذا كل يوم صرفتنا. ما رايك؟ بعدك. بس انا ما اقدرش اسرق، انا ارحم. انا عاد اعلمك السرقة. ايوه هتعلمني السرق. ايوه وانت على حتعلمني طول. النذاله. يلا خلاص تمام تواصلي. هتعلمني السرق. ايوه انا عاد اعلمك وانت حتعلمني. انا اتعلمك النذاله. انا النذاله في علم النفس عاد بسرها. التليفون حالي. ما انا ما اقدرش اسرق. تلفون ابوك ايوه ابوك. يو نفدي ابوك. ثقف ثقف. ارحم والدي. يلا ابدا. ايش ابدا؟ قول بسم الله. انت قلت هتعلمني السرق. ابدا انت يلا. قال علمني السرق. أو لا ولا قوة إلا بالله. أو لا. ها. ايش؟ لا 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 ما بتاخرش يعني، انا موجود تمام. طيب okay متواصلين. انت قلت هتعلمني السرق، قلت هتعلمني السرق كذا. ما تعرف. ما انا ما عاد اعلمك. علمني. ايوه. شوف الناس كيف يسرقوا. حركاتك حركات. انت يا ابو الحركات ويش راح لها؟ إيه. بسرعة بسرعة بسرعة. انا طفي التلفون. هو داري اني بسرق. طفي. ايش راح تفضحنا يعني؟ مشغول. صح. لو ما روح. قد حنسرق. هنتفق. صح. تمام لو ما اروح عاد اشتريهن على طريقي. مع السلامة. الله غير قد ما طفي. كيف؟ عزبة عزبة. بسرعة بسرعة بسرعة. نفدي ابوك. اتصرف اتصرف. مرحبا. موجود. ابدا. الو من اللي رد علي؟ ماشي انا اللي رديت انا. والله اقول لك رديت انا. ايوه انا في الطريق مروح الان. مروح الان. طيب. يو شلونا الجهد والله نفتضح. حرام لا يسترك. ماله؟ خلاص نخطأ بس يا سكت علي. بنقول لك بس علي. السلام عليكم. كيف حالك يا استاذ؟ تعرف شارع الزبيري؟ طيب. خلاص خلاص معروف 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 حشري معروف والله. يلا نهرب. نهرب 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 فيها. نهرب. انا مجنون. ايش؟ في علم النفس هذا يسمى ترك. ليش؟ انت قلت انا قلت اعلمك السرقة وانت تعلمني النذاله. مش وقت النذاله. الشيخ تعلمني النذاله ذا الحين. امسكنا. لا ضروري اعلمك النذاله. لحظة امسك. ايوه يا عزي يا عزي ما بتدور. الزبيري شوف انا مش الزبيري ما بتدور. لحظة بس اشوف التلفون. هو التلفون موجود. ايوه سرقه. سرقه. بس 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 انا افدي ابوك. يو قبي بغير مثل القلم البركان. ما شاء الله عليه. هيا ما رايك؟ ايش يسموا في علم النفس هذا؟ نذاله. في علم النفس نذاله. بين اقول لك بعده قلت ما بلا ذا الحين. هيا ما رايك في النذاله؟